السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله دائما تكونوا بصحه جيده. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الحليوه بدون فرن اللي هي لا بوشيت او نوا. كتجي رائعه في المذاق والتشكيل ديالها كيجي رائع. نبداو بالمقادير. عندنا هنايا 300 غرام ديال اللوز اللي حمرناه وطحناه بالقشره ديالو، يعني كطحنوه مسمد، ما طحنوش تيولي بودر، يعني يكون رقيق. وعندنا هنا 100 غرام ديال الكركاع اللي صهرتو شويه وطحنتو، هذا مطحون مي هذا مسمد، اللوز مسمد. وعندنا نيسلي. ما بغيتش نحط لكم البنات المقادير كاملين، بغيت نمشي معكم مرحله مرحله باش تجيكم الوصفه سهله. بالنسبه للطريقه، كناخذ واحد السلافه ونديرو فيها اللوز، وغنديرو الكركاع ونخلطو هاد العناصر اللي هي اللوز والكركاع، ونخوي نصف علبه ديال النسلي حتى نشوفو تتجمع لينا الخليط. ضروري غنستعمل يديا باش نعرف لا تيكستور ديالها. غنزيد شويه نسلي. المهم خاص الخليط يتجمع ليكم، كتبقاو تزيدوا نسلي تدريجيا، تقريبا غتكون نص العلبه ديال النسلي تنحسوا به ولا يتجمع بهذا الشكل هذا. دابا تجمع لينا الخليط. كما كتشوفوا اخواتي، خديت هذا السيليكون، لا ريفيرونس ديالو هي اس اف 129. هذا البنات كيتباع بائع الحلويات بالنسبه للمبتدئات. المهم هو اللي غادي نعمروا به هاد الحشوه هذه، غنعمروا فقط ثلث، لان من فوق منه غتجي واحد الطبقه اللي هي الثانيه. ضروري غنستعملوا باليد ديالنا. بعد ما غنكمل التعمار ديال هاد السيليكون، قلنا فقط غنعمروا غير الثلث وندخلوا المجمد ونطلقوه. بالنسبه للطبقه الثانيه ديال هاد لابوشيت، غنحتاجوا فيها 65 غرام ديال الشوكولات ريش، غنحتاجوا فيها كذلك 75 غرام ديال البخاليني، 75 غرام ديال الفويتي، و75 غرام ديال الكوك كراميليزي. بالنسبه لهاد الكوك كراميليزي كنت ديجا حطيته لكم في الفيديو، غنخلي لكم الرابط ان شاء الله ونمشيو للطريقه. بالنسبه للفويتين غادي نطحنو. هنا كما كتشوفوا راني ذوبت الشوكولات في حمام مريم. دابا غنضيف ليه بخاليني، كنعكو بخاليني بهذا الشكل هذا، لان البخاليني صوبته في الدار انا ما كيعجبنيش بزاف البخاليني اللي كيتباع. غنزيد عليه الفويتين بعد ما طحناه، غنزيد عليه كوك كراميليزي صافي. وغنخلط هاد العناصر. نتوما كما كتشوفوا الخليط ديالنا بعد ما خلطناه. دابا ان شاء الله غنمشيو نجبدو السيليكون ديالنا من الكونجيلاتور. هنا كما كتشوفوا السيليكون خرجته بعد ما جمدات لي الطبقه الاولى. دابا غندير فوق منها الطبقه الثانيه، نحاول نبسط باش كتاخذ لا فورم ديال السيليكون. نحطو بيدينا شويه. كما كتشوفوا كنحاول نعمر مزيان هاد السيليكون باش من غادي نديمو ليه يكون واخد هي لا فورم ديال السيليكون. هنا كما كتشوفوا بعد ما كملت الخليط ديالي، دابا غندخلوا المجمد حتى يتجمد ليا ونطلقوا. هنا كما كتشوفوا الحليوه ديالي بعد ما خرجتها من المجمد، دابا كنحاول نجبد السيليكون بحال هذا الشكل، وكنضغط من تحت السيليكون، كنجبد الحليوه ديالي كما كتشوفوا على هذا الشكل. غير بسهوله باش كتحيد من السيليكون. كما قلت لكم كتاخذ لا فورم ديال السيليكون. تقدروا تعوضوا عفوا اللوز بكاوكاو. انا ديجا كنت خدمت واحد السيده بكاوكاو، تيبقى على حسب الناس مختلفه، كله كيمشي على حسب جيبو. دابا جات مرحله ديال التزيين ديال هاد الحليوه. نفس السيليكون اللي خدمنا به غنغسلوه مزيان ونشفوه، وغنديرو وسط الشوكولات
ونحطو فوق هاد الحليوه. بالنسبه للشوكولات تقدروا تخدموا بباطا كلاسي او كالا او اونغوباج، ماشي مشكل. باطا كلاسي كتبقى من الاحسن. كنديروا الثلث، تنعمروا الثلث ديال السيليكون صافي. كنحطوا الحليوه على هذا الشكل هذا وكنضغطوا صافي نفس الشيء. وفي الاخير ملي غنسالي غندخلها المجمد. دوكا البنات انا غنبقى نكمل التزيين ديالي ديال هاد الحليوه ونتلاقى معكم بعد ما يجمدوا ليا. هنا كنخرجوا الحليوه ديالنا من المجمد وكنديموليوها من السيليكون. نوريكم الشكل ديالها، الشكل ديالها هو هذا. كتجي رائعه البنات، هي بسهوله باش كديموها، فقط كتجروا السيليكون عندكم. الشكل ديال البنات كيجي رائع، نتمنى ان شاء الله تجربوها. يعني هادو من بين الحلويات اللي كيبغي الحلويات بدون فرن. ان شاء الله غنصوبوا لها النوكه ديالها، هي المرحله الاخيره باش كنفينيو بها الحلوى. اكيد هاد الجناب هادو ديال الشكلاط غنفينيوهم، فقط غنحيدو بالموس، نحاولوا منمسوش الفوق باش تبقى حافظ على لا بغيونس. لا البنات كما كتشوفوا بعد ما كنديموليو الحلوى ديالنا ضروري كنمسحوا السيليكون، لكن غادي نعاودوا للخدمه. دابا غنمشيو نحضروا النوغاتين اللي غنحتاجوا فيها 100 غرام ديال اللوز كونكاسي، 50 غرام ديال الزبده سبيسيال، عندنا 50 غرام ديال الكليكوز، وعندنا 50 غرام ديال السنيده، وواحد معلقه ديال الماء. بالنسبه لتحضير هاد النوغاتين غنديروا جميع المقادير: سنيده، نديروا الزبده، وغنديروا بطبيعه الحال كليكوز. وغنضيفوا بطبيعه الحال معلقه ديال الماء صافي. وغنخلي الخليط ديالنا تيوصل درجه الغليان. هنا كما كتشوفوا الخليط وصل درجه الغليان كما كيبان لكم. في هذه الحاله غنضيفوا اللوز كونكاسي اللي قلنا 100 غرام وغنطفيو البوطه. هنا كما كتشوفوا راني خدمت دابا النوغا، خدمت فيه هاد السيليكون اللي هو لا ريفيرونس ديالو FR 014. هذا بافوني، نتوما اي سيليكون عندكم مستطيل خدموا به. غندير معلقه صغيره ديال النوغا ديال الخليط، معلقه صغيره فقط، غير حطوها لان هي بعد ما كتدخل الفرن راه كتذوب، ماشي بالضروره تسرحوها. وهي اختياريه البنات هاد النوغا، الا بغيتو تحطوا الحلوى مباشره حتى هي مزيانه. انا عطيتكم فكره على هاد النوغا. غندخل على الفرن اللي هو 160 درجه، ولكن البنات تقابلوها اين فوا تدخلوها الفرن بقاو مره تردوا ليها البال صافي. دابا غندخلها الفرن ونتلاقاو ان شاء الله. كما كتشوفوا هي النوغا بعد ما طابت لينا، هنا كنديموليوها من السيليكون راه بسهوله باش كديمولها. دونك كما كتشوفوا الشكل ديالها انا كيجي بحال هكا. كنقلبها باش كنقاده منها، تحيدوا لي هاد الجوانب باش تجيني مقاده بحال كنهرس هاد الجناب لانها طلعوا من الجناب ديالها. ماشي في الفينيسيون، لان هادي غتكون هي السيبورا ديال هداك لابيشيت، تجي مقاده. هنا كناخدو هاد النوغا كندهنوها شويه كليكوز بهذا الشكل، وغنحط فوقها لابيشيت. شفتوا الشكل ديالها كيجي. هو مشينا البنات باش نشوفوا الشكل النهائي ديال لابيشيت اونوا. كما كتشوفوا عزيزاتي اخواتي اخواني، هذا هو الشكل النهائي ديال لابيشيت.
نتمنى ان شاء الله انها تعجبكم، ولا عجباتكم بارطاجيوها ليا مع العائله والاحباب ديالكم باش تعم الفائده. وبالنسبه للاخوات الجدد شكرا لهم بزاف، وما تنسوناش بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. وبالصحه والراحه، وعيد مبارك سعيد.